الناس يفهمون الدين على أنه مجموعة من الأوامر والنواهي ولوائح العقاب وحدود الحرام والحلال، وكلها من شؤون الدنيا. أما الدين فشيء آخر أعمق وأشمل وأبعد. الدين في حقيقته هو الحب القديم الذي جئنا به إلى الدنيا، والحنين الدائم الذي يملأ جفاف قلوبنا إلى الوطن الأصلي الذي جئنا منه، والعطش الروحي إلى النبع الذي صدرنا عنه، والذي يملأ كل جارحة من جوارحنا شوقا وحنينا، وهو حنين تطمسه غواشي الدنيا وشواغلها وشهواتها، ولا نطيق على هذا الحنين إلا لحظة يحيطنا القبح والظلم والعبث والفوضى والاضطراب في هذا العالم، فنشعر أننا غرباء عنه. إمضاء دكتور مصطفى محمود. صعب قوي أتكلم بعد الكلام ده، بس هو سؤال واحد: هو احنا فاهمين ديننا؟ مدركين قيمته في حياتنا؟ لما يجيلك عريس ويسألوكي رأيك ايه تقولي لي والله شكله متدين، وتدينه ده مجرد انه مثلا بيصلي ويصوم. هل هو ده التدين؟ طب واللي مقصر البنطلون ومقتنع تماما ان هو بكده شخص متدين جدا. وبرده السؤال: هل هو ده التدين ولا احنا اعتدنا نسميه كده وخلاص؟ ايه رأيك يا دكتور احمد؟ اعتدنا نسميه وخلاص؟ ايه الاسم الصحيح؟ اهو احنا بنسمي حاجات كتير الناس بيعملوها انها دين، وهي ليس لها اي علاقة بالدين. زي ايه بقى؟ خليني الاول نبدأ من البداية كده. يعني ايه كلمة دين؟ ولو بدأنا نفكر في جذر كلمة دين هتلاقيه بيطلع كلمتين مشهورين قوي: دين ودين. دين ودين. وليه ربنا سمى يوم القيامة يوم الدين؟ اشمعنى؟ ايه يعني ايه دين؟ وليه كل الكتب السماوية بتتكلم عن الدين؟ وليه الانسان ما يعرفش يعيش من غير دين؟ بالمناسبة مفيش انسان يعرف يعيش من غير دين. بصي كده نعمل جولة سريعة كده في الكتب السماوية. الزبور: لذلك لا يقوم الاشرار في الدين ولا الخطاه في جماعة الابرار. الاشرار مش هيقوموا في الدين. بيتكلم عن الدين. ايه الدين ده؟ في التوراة: لأن الله يحضر كل عمل إلى الدينونة. يوم القيامة كان يسمى زمان يوم الدينونة، ثم بعد كده بقى يوم الدين. ولم يزل يبذل جسمه ونفسه في سبيل الدين. لسه في التوراة دلوقتي. ايه الدين ده؟ كلمة حلوة وكل واحد بيفهمها بطريقته. بالظبط. في الإنجيل: إن كل كلمة بطالة يتكلم بها الناس سوف يعطون عنها حسابا يوم الدين. ده في الإنجيل. بدأ هنا بقى اسمه يوم الدين، وفي القرآن بقى اسمه يوم الدين. والدين يعني في القرآن مثلا: لكم دينكم ولي دين. إذا في دين وفي دين. في دين صح ودين غلط. دينكم خليه لكم، أنا ليا دين تاني. تمام. ربنا بيفصل كان في دين وفي دين. ايه الدين ده؟ هتلاقي في آية تانية برضو بتقول: وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم. يبقى هم على دين وموسى جاي بدين، ففرعون خايف يبدل الدين ده بدين تاني. بالظبط. سيدنا يوسف لما قال ان كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك. إذا الملك عنده دين. ايه الدين ده بقى؟ ما هو الدين؟ بالمناسبة دايما الإنسان يعرف كده انك لما تحط تعريف وتفهمه لازم يكون منطبق على كل الآيات ولا يبقى معنى غلط. طبعا أكيد. فأنا هدي معنى نفسي من وجهة نظري لكلمة دين، وتعالى نشوف هتمشي الكلمة ولا لا. الدين من وجهة نظري معناه أسباب الراحة والاستمتاع. أسباب الراحة والاستمتاع. أسباب يعني أدوات، الطرق اللي أنا بقدر بيها أرتاح وأستمتع. حسب كل شخص راحته الشخصية واستمتاعه الشخصي. ففي حد بيرتاح وبيستمتع بحاجات غلط، ده دينه. والراحة والاستمتاع الحقيقيين بيتعملوا بالدين الصح. أنا النهاردة لو جينا نشوف كلمة دين وكلمة دين. الدين يعني ايه دين؟ الدين احنا فاهمينه انا باخد فلوس من حد علشان هعمل بيها حاجة اكيد هتريحني، اكيد هتمتعني، ولكن في يوم من الايام همسك الحاجة دي الفلوس وارجعها له. خلاص. فالدين حاجة خدتها وهرجعها هي تاني. الدين حاجة خدتها وهرجع نتائجها. ده الفرق. فين ده معنى ده الفرق بين دين ودين. يبقى يوم الدين معناها تعالوا هنا انا كنت مديكوا اوبشنز وحاجات كتير، وروني عملتوا بيها ايه.
مش هياخدها منك بقى، مش هياخد منك مثلا الحاجات اللي كان مديها لك والنعمه، لا، مش ربنا مش عايز ده. ولكن تعالى بقى، عملت بالدين ايه في حياتك؟ وهتبدا تحاسب. اتخيل اديت لك فلوس وقلت لك خلاص مش عايز منك فلوسك، بس وريني عملتي بيها ايه. ده دين. عايز منك الفلوس اديتها لك، ده دين. هديكي مثال بسيط. انا النهارده جبت موبايل جديد، فشركه الموبايل منزله لي دين عشان اعرف استخدم الموبايل واستمتع بيه. اسباب الاستمتاع، اعمل كذا عشان اعمل اتصال، لما اتصل هرتاح، ابعت مسج. يعني ايه منزله لي دين؟ الكتالوج. بس ده معنى تاني بقى. ما هو افهم معنى الدين بقى. ما هو كل موبايل له دين، اللابتوب ليه دين، الكمبيوتر ليه دين. ايه الاسباب اللي انا بعملها تخليني مرتاح ومستمتع بيه؟ فاهم اقصد ايه؟ تمام. فاللي انا اقصده، انتبه كده، انا جبت الموبايل فمعايا في الكتالوج عشان ابعت رساله، اعمل كذا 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 كذا، كليك بعت رساله. يبقى انا عملت الدين ده مفهوم بشري بسيط كده، صح. بتاع الموبايل عشان يبعت رساله. حلو كده. اعمل ايه عشان احافظ على البطاريه؟ اعمل ايه عشان كذا. تمام. طب اعمل ايه عشان احافظ على البطاريه يفضل مستمر؟ احطه في الفيشه. الموبايل لما يتحط في الفيشه بيشحن، وبعد كده بيقعد قد ايه عشان يبطل شحن؟ نفترض بيقعد 3 ساعات. يبقى انا كل 3 ساعات احطه في الفيشه عشان يشحن. يبقى انا بحطه في الفيشه ليه؟ عشان يشحن. واحد شافني قال الله، انا عشان احافظ على الموبايل انا هحطه جنب الفيشه كل 3 ساعات، بس ما بيشحنش. جنب الفيشه؟ جنب الفيشه. فبيروح كل وقت الساعه بعد 3 ساعات يحط الموبايل جنب الفيشه، وملتزم بالوقت بس مش بيشحن. الله، معنى عميق جدا. وبالتالي في ناس بتقعد تحافظ على ميعاد الصلاه بس مش صلي صح. يقول لك لابد ان الصلاه لوقتها. ماشي يا حبيبي، بس انت رايح لوقتها، الوقت مش هو المهم. المهم ان انت في التوقيت ده تشحن، مش الكم، الكيف. ايوه. انت رايح عشان. ففي ناس بقى اللي بياخدوا شكل الدين تلاقيه يلا قوم صلي يلا قوم صلي، وبيحاول ينهر اولاده عشان يروحوا في الوقت ده يقوم ابنه عامل كده قدامه، يقوم التاني مرتاح. انت كده ركزت على الشكل، مش مهم المضمون. مش المضمون. خالص. او الاطفال الصغيرين بنيجي نقول لهم قوم صلوا، بيبتدي عليهم الصلاه فعلا يعني بيبقى برضو قوم صلي عشان الصلاه، عشان الاذان جه. ايوه. فبيقوم يعمل الشكل، مش بيعمل الفايده اللي بتخليه سعيد. في حته كمان مهمه، الصيام مثلا. في ناس ياخدوا الصيام خلاص انا هصوم، يعني انا اصوم ما اكلش واشرب، ماشي اوكي، فانا هفضل سهران بقى طول الليل عشان اول ما الفجر يدن اقوم متسحر ونايم واصحى على المغرب. لا، ممكن متعصب ومتنرفز عشان مش شارب السجاير مثلا. ايوه. فعشان كده اقول لك انا كده بصوم. لا يا حبيبي، انت بتعمل شكل، ما تقولش بعمل الدين. بالمناسبه الصيام، خدي المفاجاه دي، اكبر شحن لطاقه الجسم، اكتر استمتاع واكتر راحه. لو الانسان بيصوم صح عمره ما هيحس الجوع ولا العطش، حتى لو في عز الحر. ما نتكلمش عليه في العبادات الصيام. انا هتكلم في العبادات، بس انا بتكلم هنا شكل الدين. انا بتكلم في جانب الدين دلوقتي. طب يا ريت، عشان انا كنت هفتح الموضوع ده في العبادات. حلو. قول لي بقى. ما هو خلي بالك نوعيه العباده هنتكلم في معناها بعدين. بس هنا الصيام احد الحاجات اللي في الدين طبعا. خلاص. فالنقطه المهمه ايه بقى؟ يعني هقول لك سر كده من اسرار الحاجات اللي بعملها. لما يبقى عندي ضغطه شغل جامده من الصبح بالليل بصوم عشان اعرف اشتغل صح. ليه بقى؟ لان الصيام بيشحن. ازاي بقى يشحن؟ ممكن على فكره نعمل بعد كده حلقات ازاي الصلاه تشحن الجسم صح، ازاي اعمل صيام صح، ازاي اعمل كذا. بس انا بدي هنا معلومه ان كل حاجات في الدين بتخليك في كامل الصحه، طهور والعافيه والرزق تام. بس بين قوسين كده عشان ما تسيبناش كده برضه. بين قوسين كده، يعني هل الشحن ده دي حاجه علميه بتحصل ولا التاثير بقى على الطاقه حاجه مش حاجه علميه بقى، ده حاجه انت بتحسها بنفسك. ايه الاحساس؟ بيبقى عباره عن ايه الاحساس؟ انك تحس انك ممكن تهدي الجبال. السبب لايه بقى الاحساس ده؟ انا بالعكس، ده انا مثلا مش واكله وبشرب ممكن ابقى هبطانه. ما هو ليه حاجه. واحد صاحبي بيقول لابنه بيقول له يا بابا هو احنا بنصوم ليه؟ وللاسف احنا متبرمجين حافظين مش فاهمين. حافظين مش فاهمين. هقول لك حاجه مهمه قوي. ينفع افضل يعني البشر زمان من 1000 سنه 1200 سنه، هل وعيهم وادراكهم زي دلوقتي؟ لا طبعا مختلف. صح كده. المشكله بقى لما نفضل ماسكين الوعي ده وماسكينه هو ده اللي بنعمله وننسى المعاني التانية. فصاحبي بيقول لابنه، بيقول له احنا بنصوم يا حبيبي علشان واحد ربنا قال لنا نعمل كده فاحنا بنعملها. 2 نرد على حاجات كتير قوي على فكره. انا هقول لك اهو. 2 احنا بنصوم علشان نحس بالفقراء واللي ما عندهمش اكل والناس اللي بتبقى غلبانه. دي برضه. فالواد قال له ايه؟ طب يا بابا
ما انا صمت يوم وحسيتهم، لازم كل يوم بقى، ما خلاص. والله جدع. ده بيفكر، دي الفطره. سبحان الله ايه فعلا. الكلام الغير مقنع ده؟ ما انا خلاص جربتها يوم، معلش بقى ليه كل سنه؟ ما خلاص عرفتها خلاص. فدي حاجه ما تنفعش تقنع بيها اي حد. طب ايه بقول لي ممكن تكون كانت بتقنعهم زمان، ماليش دعوه بزمان بقى. احنا اولادنا النهارده مش ولاد زمان. اصل الكلام ده فعلا مش اطفال بس، احنا ككبار. ايوه. ايه الهدف فعلا من الصيام بصوره أيوة. عميقه؟ ده مثال. خلينا بس بعدين نعمل حلقات مهمه، بس انا انتبهي الصيام بيعمل ايه؟ في نوعين من شحن الجسم. نوع بطيء ونوع سريع جدا. النوع البطيء هو بالطاقه اللي في الاكل. ان انا احط اكل في المعده تهضمه وتطلع منه طاقه. اوكي. والنوع سريع عن طريق كونكشن بينك وبين ربنا. حلو كده؟ الكونكشن ده او الاتصال ده بيبقى في اعلى حالاته لما تكون المعده فاضيه. ده بيشحن الجسم شحنه رهيبه جدا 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 تكفيه 11 شهر. هو ايه اللي يكفيه 11 شهر؟ الطاقه دي اللي هي اليوم كامل مثلا لو انت لو انا بقعد شهر اشحن البطاريه بتاعت جسمي. يوم الشحن ده يستمر معايا لمده 11 شهر. ممكن ما اصومش تاني. تخيلي بقى. هو الغذاء الروحي يعني. ايوه. عشان كده الانسان مكون من نفس وجسد، الجسد بيتغذى بالاكل، النفس بتتغذى بالصيام اذا صام صح. والدين مش صح. اي حد كده هيغذي روحه. ايوه. النفس بتتغذى بالدين الصح. نطلع فاصل. أوكي. نطلع فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. رجعنا تاني وبنكمل النقطة بتاعت الصيام. كمل يا دكتور احمد. يعني الصيام ان هو شهر يكفي 12 أيوة. شهر. ما هو انتبهي كده، هعيد الآية تاني. ما جعل عليكم في الدين من حرج. خدوها قاعدة، لو بتعمل حاجة فاكرها دين مسببه لك ضيق، يبقى هي مش من الدين او انت فاهمها غلط. معايا؟ قد تكون عملت الشكل. هديكي مثال. مثلا انا النهارده داخل امتحان، بابايا قال لي فلان صاحبك ده ذكي وشاطر، عاوزك تعمل زيه بالظبط. فانا دخلت لقيته في الامتحان ماسك قلم احمر، قلم اخضر، قلم اصفر، ومسطره ومنقله وحاجات حلوه، وبيكتب بلون السؤال والاجابه بلون تاني. حلو كده. قمت انا تاني يوم قلت انا هعمل زيه بالظبط. ده هو لما يعمل الدين ده بينجح. رحت رايح تاني يوم بالمسطره والمنقله والقلم الاحمر، قلم اخضر، قلم اصفر، واحل سؤال وما اكتبش حاجه. او احنا عملنا كده. بنبص للصالحين بتوع زمان، انه كان بيصحى بالليل ويعمل قيام ليل ويعمل كذا، اخد الشكليات. لكن انتبهي بقى، هديكي مثال. مثلا ربنا بيقول تتجافى جنوبهم عن المضاجع، اللي هو عشان قيام الليل. خدي المعلومه المهمه قوي دي، وانا لما جربتها حسيتها واكتشفت ان احنا كنا في الطراوه بقى، انجاز التعبير. لو انت بتعملي الدين صح، جسمك هيبقى مش عايز ينام. هتنامي 3-4 ساعات وتصحي في قمه النشاط والحيويه. اشمعنى؟ وده معنى تتجافى جنوبهم عن المضاجع. ليه؟ لان النوم الجسم فيه بيظبط نفسه، فبالتالي بيتخلص من اجهاد وتعب اليوم كله ويشحن تاني. فلو انت بتعتمدي على الشحن المادي بس بتنامي كتير. لو في شحن مادي مع شحن روحي، خلاص هم 3-4 ساعات كفايه. فتلاقي نفسك مش عايزه تنامي وقايمه فايقه، تقومي تشحني بالليل. الناس نسيوا المعنى ده وبيخلوهم يقوموا غصب عنهم بالليل، يقيموا الليل وهو بيعملها غصب. هو مش قادر. هو مش قادر. ما شحنش اصلا عشان يقوم. ايوه. فانت محتاج تنام وقايم غصب عنك. طيب احنا كده ادينا المفتاح. التطبيق بقى فعلا ازاي اشحن يعني؟ هو انا ليه بقول سميها باساميها؟ لان المواضيع كبيره. انا بس بحط، يمكن في الحلقات دي انا بتكلم وقاصد نقول اكبر الاسامي اللي الناس مسميها غلط. لانه لما انت تقول ان انت بتعمل الدين، عقلك بيهدى ومش بيفكر. لما انا اخليك تسميها باساميها وتقول انا كده بعمل شكليات الدين، عمرك ما هتهدى الا لما تعرف الصح. فهتدور وتقرا وتشوف، وبالتالي يمكن بعد كده نعمل حلقات مفصله بقى في الكلام ده. بس انا بحطك على اول الطريق، ان انت دور يعني دور وافهم وشوف عشان تعرف. ايوه. اول ما تسمي الحاجه باسمها الحقيقي لن يهدأ عقلك الا ان يصل الى المعنى الصح. وانا بديك هنتات. هقول لكم قاعده مهمه، خلوها كده محفز عقلي. ويا ريت تكتبوها، ويا سلام لو اتعلقت في البيت كده كل شويه اشوفها. ان لم تكن سعيد مستمتع، وان لم تكن في كامل الصحه والعافيه، وان لم يكن الرزق ياتيك تام من كل اتجاه، فاعلم انك تطبق الدين بشكل خطأ، او الدين جالك من مصدر غلط. بس ده ممكن سبب احباط فظيع يا دكتور احمد الموضوع ده. ده سلبي.
سميها باساميها. مش عارفه. احباط. اصل ممكن فعلا الواحد يحس ايه ده انا كده بقى فعلا شفتي بقى؟ مش عارفه الدين، انا مش بطبقه صح، وفعلا لما بيجي لي رزق من كل حته ولا لا، انا بيحصل كذا هي دي. اذا انت مش الرزق جاي لك كده اللي انت عايزه بتاخده، يبقى انت بتطبق دين غلط. اذا انت مش سعيد مستمتع لو قاعد كده لوحدك مش حاسس بالاستمتاع، يبقى انت بتطبق دين غلط. اذا انت مش في صحه وفي عافيه، يبقى انت بتطبق الدين غلط. طب ما هي دي مفتوحه قوي، ما ممكن اكون بعاني من اكتئاب محتاج علاج، لكن بطبق الدين صح؟ لا. ليه بقى؟ ما هو خلي بالك، لما حد بيجي له اكتئاب احنا في علم النفس بنعرفه ازاي يخرج منه. بنعرفه ازاي؟ بنرجعه للمعلومات العلميه اللي الناس اكتشفوها اللي هي في ديننا اصلا. فاهم قصدي؟ هي يعني خلي بالك سيركل واحده. ايوه، ما هي دي. ما هو الدين السيستم موجود، السيستم ده جالنا من ربنا وانت راكنه، وفي ناس ما يعرفوش اللي كده وبيحاولوا يدوروا عليه ويطلعوه فبيكتشفوه. ما هو ده دين. ففي ناس اكتشفته بعد معاناه وسنين، وفي ناس عندها موجود ورامينه. عشان كده مثلا خدوا من اموالكم صدقه تطهركم وتزكيكم، مثلا اي حاجه بقى ليها علاقه. ده مثال. هديكي مثال. اسالي نفسك سؤال. اصل فعلا الواحد لما بيتصدق بيحس براحه على فكره بعدها. اسالي نفسك سؤال. مش الصدقه دين؟ والصلاه دين؟ ليه في الصدقه بنستمتع؟ عشان عملتها. انا عملتها صح. عملتها صح. عشان عارفه الفايده، ودي لسه هنتكلم فيها في الحلقات اللي جايه. انا بس بفتح كده، هناخد الحلقه اللي بعد كده العباده، وبعد كده بقى السلبيات بتحصل عشان ابقى فاهم ايه اللي بيتم معايا. فاللي بيسمي حاجه بغير اساميها بيضل، هو حر. ليها اسم، وبالتالي حتى هديكي مثال. مثلا سيدنا ابراهيم قال ايه؟ ربي الذي خلقني وهو يهدين، وهو الذي يطعمني ويسقين، وهو الذي يمرضني ويشفين. لا، واذا مرضت لانه بسببي فهو يشفين. ياه ايه ده؟ واذا مرضت بالي لان انا السبب معايا. ودي هنتكلم فيها في حلقه متخصصه في السلبيات كلها، انا السبب فيها. دي حلقه هعملها كامله ان شاء الله الرحمن نتكلم فيها عشان اسميها باساميها. بالمناسبه لما اعرف احنا هنتكلم في حلقه الجزاء بقى والابتلاء والكلام ده، لان دي برضو شائكه قوي. انا السبب. فاللي انا اقصده ايه؟ يبقى الدين لا اكراه في الدين. ربنا منزله لي ابقى مستمتع عايش سعيد. بصي كده مثلا الايه دي. ربنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم: هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. يبقى فيه دين كتير، ولكن ده الحق، هو الصح اللي بيخلي حياة الجنة. في ناس بقى للأسف لما بتفهم معلومات دينية بطريقة غلط بيبدأ يفهم الناس ان هو ده اللي ربنا يقصده. فربنا بيقول لهم: قل أتعلمون الله بدينكم. معايا؟ والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. هو أنت فاكر نفسك هو ده صح يعني؟ ففي ناس بتبقى ماشية بسيستم ورثوه من الآباء والأجداد، فاكرين ان هو ده الدين، ويبدأ يروجوا للناس ان ده الدين. فهمت المشكله فين؟ بالظبط، زي على سبيل المثال الجماعات الارهابيه والتفجيرات ايا كان بقى. فاللي انا اقصده حتى ربنا بيقول مثلا: ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. ايه رايك بقى؟ يعني اللي مسمي نفسه كذا ومسمي نفسه كذا، يعني سلفيين، اخوان، تكفير وهجره، شيعه، سنه، كل دي مسميات، وكل سيستم من ده اسمه دين لوحده. ما انت انتبهي، الشخص بيعمل كده ليه؟ فاكر ده اساليب استمتاعه وراح عمل دين لنفسه معايا. فده سيستم، مش ده مش شغلنا اصلا. ربنا بيقول: ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وفي ايه ثانيه: من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحين. اسباب الفرحه والاستمتاع معايا. يبقى لما اكون فاهم بقى ان انا اول ما اسمي الحاجه باساميها، ان انا هقول لنفسي كده انا بعمل شكليات الدين. انتبهي مثلا، واحد سمع ان الموبايل لو اتحط له كفر بيحافظ عليه بس ما بيشحنوش، وفي نفس الوقت مش بيستخدمه في المكالمات ولا في الاس ام اس، بس كل يوم بيغسله وكل يوم بيحطه في كفر وفاكر نفسه بيعمل الدين. الموبايل هيستفيد منه في مكالمات؟ لا، مش بيتصل اصلا، ما يعرفش ازاي يتصل، ما بيشحنوش. فاللي بيحصل ايه بقى؟ ربي لي دقنك يا حبيبي، قصر جيبتك يا حبيبي، ده الشكل اللي بره. اعمل الصح الاول واعمل ده في الاخر. يعني اشحن موبايلك صح، استخدمه، وبعد كده ركب له كفر، ركب له كراب. لكن انا اول ما حد، ده انا ساعات بقابل حالات بره بالمناسبه، الناس اللي بتطلع من الدين وبتلحد بسبب الكلام ده. انا بقابل ناس بره اول ما يجي يعرف الاسلام يقولوا مثلا: بنت البسي حجاب، ربي دقنك، قصر جيبتك، تحافظ على صلاه مواعيدها. ايه يا عم، ده مش ده دين خالص، ده الشكل النهائي الاخير. بالظبط.
شوفي آية الحجاب نزلت امتى؟ لما شربوا الدين ظبط الشكل في الاخر بقى. بس ده مش معناه ان برضو استنى لما اظبط ديني خالص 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 بعد كده بقى انا ابتدي. بتكلم، انتبهي خديها قاعده انا فاهمه كده. المعنى، بس عشان ااكد على الفكره أيوة. دي ان في كتير ممكن يفهمها انا غلط. بتكلم ان انا النهارده ببني عماره، فاساسي هحط الحديد بتاعها والمسلح والاسمنت دي والطوب صح. وشكل المباني بتاعتها، والمهندسين يعملوا العماره بتاعتها او الشكل بتاعها الهندسي، وبعد كده هحط الدهانات واحط المحاره واحط في الاخر الرتوش والديكورات. فواحد النهارده داخل يبني عماره هقول له تعالى روح اشتري الديكورات واعمل كذا، افهم عشان تبقى عارف بتعمل. ممكن تجيب كله وتظبط، بس المهم ما اقولش بقى اللي بيحصل ايه. الشخص البنت اول ما تبدا تلبس الحجاب تفكر نفسها بقت متدينه، اعرفي انك عامله شكل كملي الباقي العمق. بالظبط، هتكلم في النقطه دي تتخدعيش. بالتفصيل في حلقه أيوة. العبادات، لان في سؤال مهم عايز اسال فيها. أوكي. بس احنا عشان الوقت للاسف عايزين نعرف ازاي التطبيق، ازاي طيب. اطبق. أول حاجة. دلوقتي احنا عندنا خطاب ديني شبه للاسف ضعيف جدا جدا، فهل ده دوري انا، مسؤوليتي انا، ولا استنى ان فعلا لازم عالم هو اللي يوجهني عشان اطبق وافهم ديني؟ ربنا امرنا بالتفقه في الدين. خلاص، وبالتالي انا دوري اتفقه في الدين. اتفقه ازاي؟ اما ان انا ادور بنفسي، والدين على فكره بسيط، حتى في حديث بيقول ان هذا الدين عميق فاوغل فيه برفق، او متين فاوغل فيه برفق، خدها حبه حبه. اللي بيحصل ايه بقى؟ ان انا معظم الناس بيتعاملوا بالدين ان هو سماعي، فاللي بيقول لك ده قال لك خلاصه خبرته، قد تكون صح ولا غلط. انت لو بتاخده كده من غير ما تفكر يبقى بتعبده، وهنتكلم في العباده بعدين. لكن انا بسمع من ده وبسمع ده وعايز اتفقه عشان افهم، اما اني اسمع من حد واروح اتاكد من حد تاني من حد تالت وافهم الحكمه منها ايه. خلي بالك ربنا لما يامرنا بامر بيقول لك السبب بتاعه في القران ليه. معايا؟ شوفي حتى الدين قال لك سببه ايه، ان انا قايل لك اعمل كذا مش عشان امر ونفذه، لا، علشان تكون مرتاح وتبقى في كامل الصحه والعافيه زي ما ربنا باين لنا. وبالتالي لما تعرف انت بتعملها ليه هتعملها براحه وهدوء. فنسعى ان احنا نعرف بنعملها ليه. ايوه بالظبط. خلاص ما عرفتش بتعملها ليه دور لغايه ما تعرف. دور، افضل دور ودخلت دماغك وارتحت. ده بقى الفرض على كل واحد انه يدور لحد ما يعرف. يدور ويعرف. مش مساله ان انا بصلي وبصوم مش ان هي كده وخلاص، خلاص عملت اللي عليا كده في حياتي. احنا فاهمين غلط. ايوه كده بقيت انسان آلي، وهتلاقي نفسك بقيت عندك نفور. وهقول لك على سر بقى بيني وبينك كده، هتلاقي نفسك من جوه بتبعد عن العبادات كتير والحاجات، ومش عايز تبين للناس، ويوم ما تتخنق تبعد عن الدين وتبعد عن تنفيذ الاوامر دي. انا فاهمها غلط. تمام. احنا ان شاء الله الحلقه الجايه حلقه العبادات باذن الله هنكمل فيها تكمله الدين باذن الله، ان هي ده الصوره التكميليه. العبادات والطاعه والجزاء كلهم تبع بعض. بالظبط ان شاء الله الحلقات الجايه. اشوفكم الحلقه الجايه. سميها باساميها. انا بعمل شكل الدين مش بعمل الدين. صح. لو انت متضايق او حاجه وقول لنا بقى السلوجن بتاعنا. سميها باساميها تعرف تستمتع فيها. ايوه ان شاء الله باذن الله. نشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله على خير. سلام عليكم.